السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشرحوا النص لا نوي دي فامبير، واللي هو كيمثل لا سيتوياسيون انيسيال، يعني وضعية البداية، يعني لو ديبي ديال لا نوفيل لا نوي دي فامبير. نبداو بالعنوان لا نوي دي فامبير. لا نوي ليلة دي فامبير مصاصي الدماء ولا الخفافيش، لأن مصاصي الدماء كيطلق عليهم اسم لي فامبير. Cette histoire se déroula le 25 décembre 2005. Cette histoire se déroula يعني أحداث هذه القصة جرت في هذا التاريخ. Première phrase avec laquelle je commence la nouvelle. Dans cette phrase, je précise le lieu et je précise la date. يعني هادو هما المعلومات الاولى اللي كنعطي فاش كنبغي نكتب واحد لا نوفيل ولا فاش كنقرا واحد لا نوفيل. كنلقى هاد المعلوماتين هما الرئيسيتين، هما الاولين كنبدا بهم. كنحدد الزمان وكنحدد المكان. شوفوا معايا في الجمله الثانيه كاين فيها المكان. La nuit venait de tomber sur Cambrai، يعني الزمان ديال هاد القصة هو لا نوي يعني في الليل. venait de tomber sur Cambrai، و Cambrai هو المكان. ها هما هنا كيشرحوا لينا شنو هو Cambrai. Cambrai, un petit village du département du Finistère dans la région Bretagne en France. يعني un petit village، واحد القرية صغيرة في فرنسا. qui faisait historiquement اللي كان من قبل partie du pays بيغودان، كان كيطلق على هذيك المنطقة بيغودان. Alfred venait de l'hôpital de Cornouailles. Alors Alfred هو الشخصية الرئيسية، le personnage principal. revenait de l'hôpital يعني رجع من l'hôpital de Cornouailles. Il conduisait prudemment sa voiture à proximité du cimetière à cause du brouillard gris qui traînait encore sur le sol. Il conduisit يقود prudemment بحذر، يقود بحذر sa voiture السيارة ديالو à proximité du cimetière يعني قرب cimetière هي المقبرة، قرب المقبرة. à cause بسبب، يعني علاش هو يسوق بحذر، علاش كيسوق بشوية. à cause du brouillard gris لأن كاين كما كنشوفوا في هاد ليماج، كما كنشوفوا في ليماج كاين البرويار يعني ضباب gris qui traînait encore sur le sol. Il n'était pas seul. هاد ألفريد ما كانش بوحدو. il n'était pas seul. un étranger était assis à ses côtés. un étranger غريب، واحد الراجل غريب était assis à ses côtés جالس بالقرب منه بجواره. un homme d'une silhouette vague. un homme يعني هاد الشخص الغريب هو رجل الظل ديالو ولا الخيال ديالو مبهم. qui faisait sans doute de l'autostop cette nuit-là يعني على الأرجح ولا بدون شك هذا كيفاش تركب مع ألفريد، ركب معاه عن طريق l'autostop، يعني دار l'autostop، طلب منه أنه يوصله في هذا الليل. et qui avait suscité la compassion des chirurgiens. qui avait suscité la compassion بحال استعطف الشيرورجيان. chirurgien هو ألفريد، والشيرورجيان هو طبيب جراح. يعني ألفريد المهنة ديالو طبيب جراح. en effet بالفعل ألفريد était ce genre d'homme très généreux. ألفريد était يعني هنا اشنو كتلاحظوا أننا استعملنا لو فيرب était كان، يعني دابا أنا بعد ما ذكرت لو lieu le temps والبيرسوناج برينسيبال l'autre personnage اللي هو l'homme étranger، هنا غادي نبدا نوصف في هاد الشخصية الرئيسية. en effet Alfred était ce genre d'homme très généreux، يعني ألفريد النوع ديال الناس اللي هما كرماء كريم بزاف، altruiste.
التخويس كيسبق مصلحة الآخرين على مصلحته. سيرفيابل خدوم، كيقدم الخدمات للناس. يعني هادشي علاش خلى هذا الراجل الغريب يركب معاه. il était un peu maigre. يعني هنا هاد الجملة الأولى وصفت البورتري مورال، يعني الشخصية ديالو. دابا كنوصف لو كور يعني الجسم. il était un peu maigre يعني مرقيقش بزاف. d'une taille élancée. ses cheveux blancs، شعر أشقر. et ses yeux vifs، العيون ديالو متقدة ولا حيوية. كيبغيي تلمع دانتيليجونس، كيبغيي دانتيليجونس تلمع بالذكاء. ترايسي سون اج، يعني كتخلينا ما نعرفوش لاج ديالو. personne n'aurait deviné avec son manteau de toile. personne n'aurait deviné هي حتى واحد ما يقدر يخمن avec son manteau de toile gris clair qu'il approchait la quarantaine. يعني الهيئة ديالو، الهيئة ديال الجسم ديالو ما كتعطيش العمر انه قريب للكارونتين، كتعطيه واحد العمر باقي صغير. dans son travail ses collègues apprécient beaucoup son sérieux. يعني في العمل ديالو اللي هو chirurgien، ses collègues اللي هما الزملاء ديالو ديال العمل، لان الا كان عندي زميل في العمل كنقول collègue ما كنقولش ami، ولا كان عندي زميل في الدراسة كنقول كاماراد، ولا كان عندي صديق يعني خارج الدراسة كنقول امي. apprécier beaucoup son sérieux يعني كيعجبهم لو سيريو ديالو، الجدية ديالو. sa sagesse الحكمة، et son sang-froid دمه البارد، يعني هو ماشي واحد الانسان اللي عصبي. cette nuit là il se sentait énervé، ولكن هاد المساء هاد الليله كان كيحس راسو انيرفي معصب. كوم سي لافي لامبريسيون بحال عنده التوقع لداكشي اللي غيوقع ليه، ان شي حاجه خايبه غتوقع ليه. كو كيلكو شوز دو مال فا لوي اريفي. inquiet il demanda à son compagnon. inquiet يعني قلق. il demanda à son compagnon قال لهداك المرافق ديالو. dis-moi cette nuit est sombre، هاد الليلة مظلمة. on ne voit pas la route، ما كنشوفوش الطريق. et cela me donne la chair de poule. pas toi، وقال لي هادشي سولا يعني ان ما كنشوفوش حتى حاجه في الطريق وان الليله مظلمه. سولا هاد سولا كترجع على هادشي. me donne la chair de poule يعني كنحس بلا chair de poule قشعريره. pas toi يعني واش حتى انت ما كتحسش بنفس الاحساس؟ نو موا جيم لي لوي بريموس. قال ليه لا انا العكس كعزيز عليا لي لوي بريموس، الليالي اللي فيها ضباب، الليالي المعتمه اللي فيها ضباب. لا où on pourrait croire que quelque chose peut nous arriver à tout instant. يعني في هاد الليالي كنحسو ان شي حاجه غتوقع لينا في اي لحظه. لو لوندومان يعني الغد ليه، غدا. لو تليفون سونا دون لو كوميساريا يعني التليفون سونا في الكوميساريا. لانسبكتور جوستن ديكروشا يعني اجاب. سيتي لاجون غراي يعني لاجون غراي هو اللي صونا على لانسبكتور جوستن. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا النص. انطلاقا من هاد الجوج السطور الاخرين فنقدروا نتوقعوا اشنو غادي يوقع في الجزء الاخر ديال النص، لاننا كما شفنا دابا في النص عندنا الفريد وعندنا داك اللوم اللي هو اترونجي، داك الرجل الغريب اللي راكب معاه ودايزين حدا المقبره. والفريد ما كانش طبيعي يعني كان انيرفي معصب ومتوتر وخائف. ولو لوندومان تليفون صونا في الكوميساريا يعني هنا نقدروا نتوقعوا ان الفريد وقع ليه شي حاجه ولا ان الفريد كان هز معاه ان فامبير يعني مصاص دماء. دابا غندوزو الاسئله ديال الفهم. كومبليت لو نون دو لوتور يعني منين كنجبد لو نون دو لوتور كنجبدو من اخر عباره كاينه في النص كتكون في الاسفل. لو نون دو لوتور ديما كتكون حداها دابخي. دابخي جون إلتش يعني هذا هو لوتور. جون جوهان إلتش.
titre de la nouvelle, le titre هو La nuit des vampires. La nuit des vampires. La source هو مصدر النص. La nuit des vampires هو le titre. Nouvelle policière يعني باش تعرفوا المصدر كتكون هاد in. Nouvelle policière du Bigoudin يعني كتكملوا هاد المصدر كامل. Associe la lettre à l'image qu'on voit là ci-dessus يعني عندكم هنايا des images sur une route brumeuse يعني في واحد الطريق اللي هو مضبب فيه ضباب. نشوفوا الصور وعندنا B situation géographique du Cambry يعني الوضعيه الجغرافيه ديال كومبري فين كاين كومبري وعندنا فيلاج دو كومبري يعني هنا غنشوفوا دابا الصور يعني ان sur une route brumeuse هي الصوره الثالثه situation géographique de Cambry géographique يعني جغرافيه يعني الصوره الاولى le village de Cambry هي الصوره الثانيه. نجيو نجاوبو هنايا يعني sur une route هادي l'image 3 situation géographique image 1 village image 2. Quelle information véhicule le titre يعني le titre اش من معلومات كيعطينا la nuit هاد la nuit هي le temps يعني الزمان ديال هاد l'histoire. À partir de la référence des images et du titre de quel genre de récit s'agit-il انطلاقا à partir de هي انطلاقا من العنوان والصور اش من نوع ديال الغيسي عندنا. النوع ديال الغيسي هو الغيسي بوليسي. relève 3 mots pour confirmer ou infirmer mon hypothèse. confirmer نأكد infirmer ندحض يعني نأكدها إذا كانت صحيحة وندحضها إذا كانت خاطئة يعني شي معلومات اللي كيدلوا على أننا في أمام نوفيل بوليسيير. اشنو هما المعلومات؟ عندنا الانسبكتور عندنا الكوميساريا الانسبكتور كوميساريا وعندنا فامبير يعني هادو كلهم نقدروا نعتبروهم كلمات اللي كتدل لينا على لا نوفيل ولا لو جون بوليسيي. عندنا فامبير عندي inspecteur commissariat نكملوا باقي الأسئلة. l'histoire se passe en hiver en été au printemps. en hiver هو فصل الشتاء en été فصل الصيف au printemps فصل الربيع. حنا عندنا لا روت بروموز يعني لا روت فيها الضباب. امتى كيكون هادشي؟ كيكون فصل الشتاء en hiver. Le matin, le soir, la nuit, c'est la nuit. Où se passe cette histoire? Cambry à Cambry. Relève les noms des personnages. Alors, les noms des personnages, il y a Alfred, il y a Justin, هو l'inspecteur, وعندنا Gray, هو l'agent, Gray, l'agent. وعندنا غراي هو لاجون وعندنا هذاك لون étranger l'autre homme étranger. À partir du texte complète le portrait d'Alfred يعني اشنو هما المعلومات اللي عطاونا على لو بورتري d'Alfred يعني الوصف ديال ألفريد. عندنا 3 بورتري. عندنا بورتري فيزيك يعني الجسم ديالو بورتري بسيكولوجيك يعني الشخصيه ديالو توني فيستيمونتير هي اشنو هو اللباس اللي كان لابس. الى رجعتوا للنص غتلقاو ان عندنا بورتري فيزيك عندنا ان بو ميغر عندنا لي شوفو
cheveux blancs, هنا les yeux vifs. بعدنا la taille élancée. هادوما المعلومات اللي عطاونا في بورتري فيزيك. بورتري بسيكولوجيك عطاونا بزاف ديال الصفات، انه جينيرو يعني كريم، التخبيست يعني التخبيست، عندنا سيرفيابل خدوم، يعني عطاونا بزاف ديال الصفات. لا توني فيستيمونتير كان لابس ان مونطو، ان manteau de toile gris. Un manteau de toile gris. آخر حاجة عندنا هي جوتيا، يعني خصنا نعرفو القاعدة. هاد النص عطاوينا باش نشوفو لا سيتياسيون إنيسيال، يعني وضعية البداية، أشنو هما المعلومات اللي كيكونوا فيها. Dans une nouvelle policière sert à créer يعني la situation initiale. أول mot هو la situation initiale sert à créer une impression de vraisemblance. vraisemblance هي الواقعية، الوضوح. يعني ملي كنبدا كنكتب لا سيتوياسيون انيسيال خصني نعطي اطار واقعي ان هاد القصه راه وقعت بصح، يعني ماشي خياليه، ماشي بحال لو كونت. et une illusion de réel. C'est pourquoi le novelliste s'attache trop au début de son histoire au détail. يعني في الديبي كيكونوا عندنا دي ديتاي au détail. اشنو هما هاد لي ديتاي اللي كيكونوا عندنا؟ il précise les circonstances. ضروري خصنا نحددوا لو طون ونحددوا لو ليو دو ليفينمون، نحددوا المكان ونحددوا الزمان. il se réfère à un cadre quotidien، يعني كنمشيو لواحد لو كادر يومي، شي حاجه كنديروها يوميا باش نعطيو داك الطابع الحقيقي. وابكينا حقيقيا، ماشي نجيب شي مكان من راسي ولا شي مكان كنتخيلو، وانما كيكون شي مدينه حقيقيه ولا مكان حقيقي. il fait les portraits détaillés des personnages، وكنوصفوا لي بيرسوناج، يعني هادوك هما المعلومات اللي كيكونوا عندي في لا سيتوياسيون انيسيال ديال لا نوفيل. انني كنذكر المكان والزمان، وكنعطي مكان حقيقي، وكنعطي الاوصاف ديال الشخصيات ديالي. كل شخصيه نحاول ولا غير البيرسوناج برينسيبال كنعطي عليه واحد الوصف دقيق باش حتى هذاك الشخص اللي كيقرا هذيك لا نوفيل يكون كيتخيل معايا هذاك الشخص كيفاش داير. حتى هنا نكونوا سالينا الشرح ديال لا نوي دي فامبير اللي قدموا لكم كسيتوياسيون انيسيال ديال هاد لا نوفيل، ونتلاقاو في حلقه قادمه ان شاء الله.